السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسالة قناة النهار برك. يعني أنا شخصيا والله العلي العظيم لما نتفرج قناة النهار نحشم، والله نحشم، والله غير نحشم، نحشم أني جزائري. يا أخي استهبلوا الغاشي، ولاو لنا كل القنوات المصرية، يعني نفس ال système تاع القنوات المصرية. ولات قناة النهار تهز عليهم، هز لي صحفي تاعها، هز تليفون عيط زعما لجنيف، قال لها زغيبط خدم عند قرا عندكم ولا ما قراش؟ هي طول قالت له بلي ما قراش، كأنها راهي بيناتهم relation عندهم عام. يا اخي باش تشوف هما déjà في القانون تاع سويسري، la Suisse تاعهم ما كانش منها تعيط للجامعة تقول لهم اذا قرا هذا الانسان ولا ما قراش هنا، لانه كل واحد عنده حرية التعبير تاعو، كل واحد عنده شخصيته، كل واحد عنده شخصيته. يعني انت في رايك هذه اكبر جامعه في سويسرا وتعد من اكبر الجامعات في العالم، تعيط لها، يعيط لها انسان يقول لها فلان قرا هنا، تقول له قرا ولا ما قراش. يعني هذا استغباو العباد ولا استغباو الجزائريين لهذه الدرجة، حقراهم لهذه الدرجة. يعني هما عندهم حرية التعبير نعم، لكن حرية المساس بالشخص ما عندهمش. تسألوا وتقول لك اذا انت هو زغيبط، تروح ليهم السي، تروح ليهم، تروح ليهم باش يمدولك. اذا والله هذا ضحك، يعني والله تجيب لك الضحك لما يعيط قناة النهار تعيط ويقول له قرا، تقول له ما قراش. يعني جامعة روسية سويسرية تهبط النزل هذا خدعة، خدعة لقناة النهار. هي بدأت تحارب في الدواء قبل صدوره، يعني قبل صدوره بدأت تحارب في الدواء، قبل ما يعطي مفعوله بدأت تحارب في الدواء. علاش راهي تحارب في الدواء؟ اجندات، اجندات تخصها هي ولا واحد على باله بهم. يعني هذه القناة معروفة بأنها يعني كل الجزائريين يعرفوا واش دير، يعني رديئة في السوق، يعني كل الجزائريين يكرهوها، يعني même يتفرجوها بصح يكرهوها. يقول لك قناة يا خويا تغطي الشمس بالغربال، تقدر تغطيك الشمس بالغربال. يعني شبه هذه قناة الآخر كي لميس الحديدي تاع مصر ولا وأحمد موسى تاع مصر، يعني ضربوهم قالوا لك ماشي هما، ماشي مصريين اللي ضربونا، هكذاك هما يسبوهم زين ويقول لك هذو ماشي جزائريين. يعني ربي يهديهم ان شاء الله. والسلام عليكم تعالى وبركاته. يعني والله العلي العظيم درت هذا ال message تاع ضحك، يعني كيفاش تعيط la Suisse تعطيك، يعني هذه اضعف الايمان، اضعف الايمان. نروح لجامعة الجزائر تاع بن عكنون ولا باب الزوار ولا، يعني نقول لهم هذا الطالب قراهنا ولا ما قراش هنا، والله العلي العظيم ما يمدولي، والله العلي العظيم ما يمدولي. وهذا الصحفي داير روحو راه بروفيسور، نقول له راك قاري lettres يا خويا وماكش قاري علوم والله، وطالع la moyenne 10 يعني باش تجي صحفي، يعني مستواك الدراسي ضعيف، يعني يقعد تهدر مع اللي قدك برك. سلام الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسالة قناة النهار برك. يعني أنا شخصيا والله العلي العظيم لما نتفرج قناة النهار نحشم، والله نحشم، والله غير نحشم، نحشم أني جزائري. يا أخي استهبلوا الغاشي، ولاو لنا كل القنوات المصرية، يعني نفس ال système تاع القنوات المصرية. ولات قناة النهار تهز عليهم، هز لي صحفي تاعها، هز تليفون عيط زعما لجنيف، قال لها زغيبط خدم عند قرا عندكم ولا ما قراش؟ هي طول قالت له بلي ما قراش، كأنها راهي بيناتهم relation عندهم عام. يا اخي باش تشوف هما déjà في القانون تاع سويسري، la Suisse تاعهم ما كانش منها تعيط للجامعة تقول لهم اذا قرا هذا الانسان ولا ما قراش هنا، لانه كل واحد عنده حرية التعبير تاعو، كل واحد عنده شخصيته، كل واحد عنده شخصيته. تروح ليهم، تروح ليهم باش يمدولك. اذا والله هذا ضحك، يعني والله تجيب لك الضحك لما يعيط قناة النهار تعيط ويقول له قرا، تقول له ما قراش. يعني جامعة روسية سويسرية تهبط النزل هذا. هذا خدعه لقناه نهار. هي بدات تحارب في الدواء قبل صدوره، يعني قبل صدوره بدات تحارب في الدواء، قبل ما يعطي مفعوله بدات تحارب في الدواء. يعني انت في رايك هذه اكبر جامعه في سويسرا وتعد من اكبر الجامعات في العالم، تعيط لها، يعيط لها انسان يقول لها فلان قرا هنا، تقول له قرا ولا ما قراش. يعني هذا استغباو العباد ولا استغباو الجزائريين لهذه الدرجة، حقراهم لهذه الدرجة. يعني هما عندهم حرية التعبير نعم، لكن حرية المساس بالشخص ما عندهمش. تسألوا وتقول لك اذا انت هو زغيبط، تروح ليهم السي. علاش يتحارب في الدواء؟ اجندات تخصها هي ولا واحد على بالو بهم. يعني هذه القناة معروفة بانها يعني كل الجزائريين يعرفوا واش دير، يعني رديئة في السوق، يعني كل الجزائريين يكرهوها، يعني même يتفرجوها بصح يكرهوها. يقول لك قناة يا خويا تغطي الشمس بالغربال، تقدر تغطيك الشمس بالغربال. يعني شبه هذه قناة الاخر كي لميس الحديدي تاع مصر ولا واحمد موسى تاع مصر، يعني.